معي هيكل صاحب اسرع هدف في الدوري التونسي الى حد الان، غازي العيادي. غازي، هدف 5-6 ثواني تقريبا منذ انطلاق المباراه، يعني كيفاش فكرت في التسديد، في التسجيل يعني؟ والله كله توفيق من عند ربي. حسيت روحي مازلت معناتها من اول الماتش نجم نعمل معناتها الضغط هذاك على المنافس. وفقني ربي ومعناتها واللي خممته من اول ماتش هذاك هو اللي صار، وفكيت ومشيت ماركيت. حاجة باهيه هذه، اسرع بونتو في البطولة التونسيه، شرف لي انا، مازلت صغير، مازال قدامي carrière كبير. بالنسبة لي انا حاجة كبيرة هذه، تخليني نزيد نخدم قدام باكثر confiance في روحي. لي فرحه فرحتين اليوم بالنسبة ليك، الهدف هو الانتصار بالنسبة لفريق النادي الافريقي اللي جاء في وقت مهم جدا بالنسبة للنادي الافريقي. صحيح، تعرف في الوضعية نتاعنا هذه خايبة برشا، الانتصار هذا معناتها باش يفرهدنا احنا ويرتاح الجمهور نتاعنا. ان شاء الله القادم خير، وان شاء الله معناتها الماتشات الجايين نلقاو جمهور اكثر من هكا. صحيح هو معناتها متغش علينا، اما بال résultat هذه وبالماتش الكبير عملناه اليوم، ان شاء الله الجمهور وكل يرجع لنا وترجع الفرحة نتاعنا كبيره. ال club باذن الله نوقفوها على ساقيها، وان شاء الله ربي معنا عايش. شكرا غازي العيادي، لاعب النادي الافريقي وصاحب اسرع هدف في الدوري الى حد الان. هيكل.